السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع البواسير. البواسير هو تمدد في الأوعية الدموية اللي موجودة في القناة الشرجية. هذا التمدد بيبقى مثلا في الدرجة الأولى أو الثانية، ما بيعملش مشاكل عادة، لكن في بعض الأحيان لما بيحصل نزول قطرات دم مع البراز أو بعد البراز، ده بيخلي المريض قلقان وخايف ومتوتر. طبعا احنا بنلفت النظر ان الموضوع ما فيهوش احراج ولا حاجة، زيه زي اي مرض. لازم تبادر وتكشف عند الدكتور عشان تطمن. احنا عندنا نوعين من البواسير: نوع داخلي بنسميها بواسير داخلية، ودي بتبقى جوه القناة الشرجية، ودي بتبقى متغطية بغشاء مخاطي. وفي نوع خارجي اللي هو اساسا بيبقى خارج فتحة الشرج، وده بيبقى باين، يعني ممكن الدكتور يشوفه بسهولة. وده بيبقى متغطي بجلد، الجلد الطبيعي بتاع الإنسان. أكتر حاجة بنشوفها هي موضوع البواسير الداخلية، هي دي اللي احنا هنركز عليها. اولا البواسير الداخليه ايه هي؟ عباره عن ايه؟ درجات. الدرجه الاولى انتفاخ فقط لا غير في البواسير، او تمدد في الاوعيه الدمويه اللي هي البواسير. الدرجه الثانيه ان البواسير دي بتكبر وتنتفخ وبتنزل من فتحه الشرج اثناء الاخراج، لكن بترجع تاني، تدخل تاني من فتحه الشرج لوحدها. الدرجة الثالثة إن هذه البواسير بتنزل مع فتحة الشرج أثناء الإخراج، ولكن بصباعك بتدخلها أو المريض بيدخلها مرة تانية. دي الدرجة الثالثة. الدرجة الرابعة لا، البواسير بتنزل من فتحة الشرج والمريض ما بيقدرش يعرف يدخلها، وبالتالي بتبقى مدلدلة من فتحة الشرج والمريض حاسس بيها. طبعا في المراحل المتأخرة دي، الثالثة والرابعة، في الغالب بنبقى محتاجين تدخل جراحي. أما في المرحلة الأولى والثانية بيبقى الموضوع بسيط، بناخد علاجات بسيطة وبناخد كريمات، وبتبقى الأمور مفيش مشاكل كبيرة منها. طبعا بنلفت النظر إيه هي أسباب حدوث البواسير. من أهم الأسباب الإمساك المزمن، الحزق، العادات السيئة في الأكل، يعني الناس اللي بتاكل شطة كتير ومخللات كتير، وبتاكل أكلات اللي هي جانك فود، اللي هي الأكلات السريعة، البيتزا، الحاجات اللي زي كده، الهمبرجر والحاجات اللي زي كده. كل الأكلات السريعة دهيت ما فيهاش يعني اللي هي المواد الليفية، اللي هي أساسا بتساعد في إن تكون البراز وتحسين الإخراج. طبعا الفايبرز دي كلما كانت موجودة في الأكل كل ما يكون أفضل. الفايبرز دي موجودة في الخس وفي الجرجير وفي طبق السلطة، وإحنا بنشجع الناس على تناول هذه المأكولات عشان الإخراج يبقى مستريح. طبعا القعدة الكتيرة في الحمام من ضمن العادات السيئة، لأن ده بيزود الاحتقان في المنطقة بتاعة الحوض وبيزود من فرصة حدوث البواسير. الناس اللي العمال اللي بيشيلوا حاجات تقيلة أو بيزقوا حاجات تقيلة، كل دول معرضين إن يجي لهم بواسير. السيدات الحوامل خصوصا في الشهور الأخرانية معرضين يجي لهم بواسير. الناس اللي بتكح كحة مزمنة فترات طويلة معرضين. الناس اللي هي السواقين اللي بيقعدوا يسوقوا فترات طويلة معرضين. كل الأسباب دهيت بتؤدي إلى البواسير. الناس اللي عندها سمنة وما بتلعبش رياضة بانتظام، الناس اللي هي أساسا عندها مشاكل زي استسقاء في البطن أو تضخم في الكبد أو في الطحال أو في أي عضو في البطن، كل الحاجات دي كلها بتؤدي إلى ضغط داخل البطن، وبالتالي بتعرض المريض ان هو يحصل له بواسير. لازم نفرق ما بين البواسير والشرخ الشرجي. الشرخ الشرجي ما هو الا قطع
جرح موجود في القناة الشرجية. إنما زي ما قلنا البواسير ما هو إلا انتفاخ في الأوعية الدموية اللي موجود في القناة الشرجية. برضك لازم نفرق ما بينهم وما بين الناسور. الناسور حاجة تانية. الناسور هو قناة بتوصل ما بين القناة الشرجية أو الشرج ومثلا الجلد من الخارج. دي حاجة تانية خالص. طب ايه هي الأعراض بتاعة البواسير؟ من أهم الأعراض نزول دم بعد التبرز. طبعا الدم ده بيكون أحمر قاني، وده طبعا بيخض المريض وبيخليه يقلق. نحب نلفت النظر ان البواسير او الدم بتاعها عادة ما بيؤديش لأنيميا، لكن طبعا في حالة الإهمال، يعني في بعض الناس بتهمل، ده طبعا ممكن يؤدي لحدوث أنيميا لو استمر الموضوع فترات طويلة. النقطة التانية، في بعض الأحيان بيؤدي إلى ألم أو وجع. عادة ده بنشوفه في البواسير الخارجية، لكن ما بنشوفوش عادة في البواسير الداخلية، لأن منطقة البواسير الداخلية اللي هي اللي جوه عند القناة الشرجية من الداخل عادة ما فيهاش نهايات أعصاب، وبالتالي عادة المريض ما بيحسش بألم. طبعا في حالة حدوث ألم شديد في في البواسير الخارجية، ساعات بنلاقيها منتفخة، وساعات بيحصل فيه نوع من أنواع التجلطات بداخلها. طيب بالنسبة للعلاج، ايه هو العلاج؟ عادة العلاج بنلجأ للكريمات والأدوية المسكنات زي النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري زي البروفين او الكيتوفان وكده، وبندي كريمات ملطفة وتزيل الاحتقان. لكن انا ما بنصحش الناس اللي هي تستخدم اللبوس، لان لو الناس من نفسها راحت الصيدليه واستخدمت لبوس ممكن يكون تشخيصها غلط، ممكن يكون عنده شرخ شرجي، وده يزود المشكله بتاعته. انا انصح بكريمات فقط لا غير. طيب بالنسبه للجراحات الحديثه اللي موجوده دلوقتي، طبعا احنا كنا الاول بنلجأ زمان للجراحه العامه اللي هي اساسا تخدير، وان احنا بنستأصل الجزء المدلدل من البواسير جراحيا. طبعا ده لغايه دلوقتي لسه موجود، بس في الحالات اللي هي من الدرجه الرابعه او الثالثه اللي هي المتاخره ويبقى فيها زوائد جلديه وكده. في الحالات اللي زي كده لازم بنلجأ فعلا للجراحات التقليديه. وطبعا المريض بيقعد من حوالي اسبوع او 10 ايام ما بيقدرش يمارس الحياه الطبيعيه بتاعته. لكن دلوقتي في حاجات حديثه، يعني تقدم كبير في الجراحات بتاعة الشرج. اولا دلوقتي بيبقى فيه نوع من انواع زي تدبيس، نوع من انواع التدبيس للقناة الشرجية. في كمان ان احنا بنخش بجهاز معين بيبقى عليه دوبلر، بنشوف يعني بنحاول بقدر الامكان نقفل الشريان اللي هو بيمد البواسير. برضك في الدرجات البسيطة، في اللي هي الدرجة الأولى والتانية، في دلوقتي تقدم كبير، بنعمل عملية ربط للبواسير، بنعمل عملية حقن للبواسير بمادة الفينول. ساعات بنلجأ لكي، سواء كان بكي حراري بالكهرباء أو بالليزر. طبعا احنا عارفين ان الليزر ده عبارة عن طاقة ضوئية بتتحول لحرارة، لكن الميزة بتاعتها ان احنا بنقدر نستعملها بدقة وتكون سطحية، ما تبقاش عميقة قوي، وبالتالي بنتحكم فيها كويس. وده بيعمل تقدم كبير في النواحي الطبية كتير، ومنها علاج البواسير. ايضا كنا برضك لغاية دلوقتي برضك بنستعمل الأشعة تحت الحمراء. كل الحاجات دي كلها بتساعدني في علاج البواسير بطريقة أحسن بكتير من زمان، نتيجة التقدم والتكنولوجيا الحديثة في العلاجات الحديثة في علاج البواسير.
بشكركم جزيل الشكر، أرجو إن كنتوا تكونوا استفدتوا. ما ننساش طبعا إن أهم طرق الوقاية إن إحنا نبتعد عن الإمساك، نبتعد عن القعدة الطويلة في الحمام، وخصوصا الناس أو الشباب اللي بياخدوا معاهم الموبايل وبيقعدوا فترات طويلة في الحمام. نحاول نتلافى هذه المشكلة. الحزق الكتير اللي ملوش داعي، أو الأكل اللي هو خالي من الفايبرز. كل الاشياء ديت، السمنه لازم نحاول بقدر الامكان نقلل من الوزن ونلعب رياضه. لازم نشرب ميه كتير. كل الحاجات دي كلها بتساعدني في ان انا اساسا ما يجيليش بواسير، وحتى لو جت بواسير ما تعملش معايا مشاكل او التهابات او حاجات زي كده. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.